Hi سناب شات، صباح الخير. عم امزح، مو صباح الخير، الساعة عندي 5:30، عندكم هلا مسا إذا كنتوا بدبي، فمسا الخير. المهم أنا لسه ما بلش يومي، يعني لسه عنا ضوء، الجو اليوم كتير حلو، فقررت اتحمم وظبط شعري وأعمل make up كل شي، لأنه طالعة مع رفقاتي رايحين على مطعم هيك عند هيك في بحيرة ومطعم هيك شغل أجواء، يعني أجواء صيفية جميلة جدا. ف مثل ما خلصت حمام رح نعمل skin care ورح ندرج. صار في gossip يعني بهالثلاث أيام اللي غبت فيها، في كتير gossip لازم أقولكم عليه. أول gossip هو تطبيق Threads، لازم نحكي فيه، ولازم نحكي عن هلا ممكن شو يكون شعور إيلون ماسك وهذا عمه الثاني، ما بعرف شو اسمه، زاك، ما بعرف، هيك أعتقد اسمه زاك، ما بعرف. المهم والله اليوم فيكم تقولوا اني فقت بكير، فقت على الوحدة، وبعدين كنت عم احلم بشي كتير غريب ما بتذكره، بس يمكن عم اقتل فراشات سود هيك شي. بعدين فقت كان mood ي يعني ضارب شوي، ف كمان من ولا شي اجى على بالي افطر مامونية، فلقيت بابا قدامي، اول شي قلت له يا انه بدي مامونية اليوم، ما بعرف صار لي زمان ما اكلة مامونية، كيف اجت على بالي ما بعرف. فاكلت مامونية وعملنا هال plan. هلا نظبط حالنا، حاعمل skin care ي انا جدا بسيط، هو هالكريم وكريم عيون اذا في، اذا ما في ما بنحتاج كريم عيون، هو بس هاد. ف حط هيك هيك هيك. شعري اليوم كان محتاج ل silver shampoo فحطيت silver shampoo. هلا okay، شو كنت عم اقول؟ نسيت. عم احكي عن شعري كنت، اذا تغير ولا لا ما بعرف. هذا خلصان تقريبا. لا والله مو خلصان، إيه مستحيل. شو حظكم حلو، بالعادة بفتحه يعني حتى حط فهيك. سدرة ما بدها تجي معي، عم اقنعها تجي معي بس ما عم تقتنع. لكل حدا عامل follow لسدرة على الانستغرام اسمها Sidra's Beauty، روحوا كتبوا لها تجي معي وكتبوا لها الله يوفقك مشان ما ارو لحالي، وانا جاي من دبي مشان انه اطلع واعمل فعاليات وقصص، وبحس حالي لحالي اذا سدرة ما بتجي معي، فروحوا كتبوا لها تجي معي. الله يوفقك، الله يخليكي، الله يوفقك، الله يخليكي. هيك سمعتي؟ الو okay جاء اتصال. المهم okay طفى تليفوني وانا بنص الحديث معكم، بس شو حطيت concealer، هذا concealer المفضل. ف هلا رح نحط bronzer، blush، blush وهالقصص كلياتها. و اظافيري مبينين طول الوقت، اظافيري كارثة كارثة كتير كارثة. شوفوا هاد هدول اظافيري الحقيقية. okay هذا يعني كانوا اظافيري الطوال هيك طولهم، بعدين قصيتهم قلت خلاص يعني طولوا، قصيتهم وكان عليهم ال polygel. Polygel هو اللي بخليهم يعني ما يطقوا او شيء، فمن شيء كانوا اظافري الحقيقية موجودين لانه عليهم الجل، فهمتوا؟ ما انا كمان ما فهمت حالي. المهم فقصيتهم وقلعتهم، قلعت هدول ثلاثة وضلوا هدول فبردتهم، ما كانوا عم ينقلعوا، فبردتهم بردتهم لبين ما خلص راحوا يعني. قام ضل هدول، هدول قلت ما لي خلق ايه، فضلوا هدول وما عم بنشالوا، يعني ما عم ينقلعوا، ما عم اقدر ولا حتى برد لانه رح ضل ساعة ساعتين اعمل هيك، فخليتهم. وهيك شكل ايدي هون وهيك شكل ايدي هون. Okay حطيت contour وهيك، وحطيت كمان concealer لحليه لخليه يقعد لبين ما احط ال blush. بس فينا نحكي بموضوع التويتر، مو تويتر عفوا، شو اسمه، Threads. رح اعطيكم رأيي و شو صار وليه مسحته وليه ما حبيته. المهم كنت قاعدة ولا شفت الكل عم بينزل على ال stories انه شي غريب، مثل شي غريب يعني ما شايفته. فكبست ولا لقيت اخذني للتطبيق وما بعرف شو اسمه، Threads. قلت okay الكل متحمس انا بنزله. نزلته ولا طلع copy paste عن تويتر. انا ما بحب تويتر اصلا. ف نزلته وهيك اعطيته محاولة يعني، بس انه ما حبيت. فبحس هذا ال vibe للكبار يعني، بحس كل اللي على التويتر عمرهم 30 وفوق. ف ايه يعني كل اللي على هالتطبيق بحس لازم يكون عمره 30 سنة وفوق. فيعني بالنسبة إلي بحس انه هذا حيكون extra تضييع وقت و extra انه ضغط، انه لازم ننشر هون وهون وهون وهون. ما التطبيق ما له داعي ابدا، ما له داعي. خلص نزلوا تويتر ونزلوا عليه و ايه ما بعرف، ما حبيته خلص، ما خلط مشطي، ما حبيته. فما يعني ما انا حاولت، عطيته محاولتين ثلاثة بس انه ما كملت. سدرة عطتني خبر، شو قلتي قبل شوي؟ انه حلو التطبيق. مين قال لك؟ لانه ايلون ماسك، شو اسمه؟ ايه هذا، كنتي على تواصل معه؟ ايه. شو قال لك؟ رفع قضية. والله؟ صح، في يرفع قضية عليهم لانه copy paste عمل له. رفع قضية غبية. قال I would wish you the best but I'm the best. okay كمان طفى تليفوني، بس نكمل. مثل ما قلت ما حبيته. وكمان شفت ما بعرف مين، بس كان ما اعتقد انه ما حدا بعرفه، بس انه كانوا كاتبين انه finally فيني احكي افكاري او اكتب افكاري انه هون على التطبيق هذا Threads. انه ليش ما تكتب افكارك بسناب شات او تحكيهم او تكتب افكارك على انستغرام story، او ليه حصرا انه oh my God finally صار في هيك تطبيق، انه ما في تويتر. لانه اعلان مدفوع يا غبية. لا سدرة انت كتير حدا ذكي، مو طبيعي انه انا معك بنفس الغرفة، انه انا لازم اطلع، حاسة حالي كتير غبية معك، مستحيل. هي ال boyfriend. والله عم تمزح، والله عم تمزح، والله عم تمزح. okay الو ما رح اسكر مشان والله عم تمزح، والله عم تمزح. okay هاي رفيقتنا اللي حنطلع معها كمان. okay والله كانت عم تمزح. هلا والله بنشروا boyfriend Sidra's Beauty. المهم ايه بنرجع على التطبيق. انا ما حبيته وما ما عم بيخرط بمشطي، ما في اي سبب انه واحد يستخدمه. ثواني سدرة عم احكي، حس الكل عم يعمل freestyle. okay حطيت بودرة، عدت الفيديو مرتين بس احيانا بحكي شيء بعدين بوقف بصفن ما عندي شيء احكي. المهم حطيت البودرة، ما ضل لي شيء غير المسكرة وشعري. قلت لكم حطيت silver shampoo اليوم؟ ايه قلتي لي. قلت؟ ايه حطيت silver shampoo والله فرق، صار اكشف. شوف.